السلام عليكم. صباح الخير عليكم خوش، نتمنوا تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Donc احنايا من سيتي فاطمة، البلاصة اللي غنبداو فيها l'aventure. Donc بت هنا البارح، جيت بالموتور، تلفت شوية، ما كنتش عارف الطريق. عرفتي دابا راه كنتفكر راسي من جيت، راه من كاين هذوك الناس، كاين واحد الناس لهيه. كنت انا بقيت طالع، كملت البارح الطريق حتى للفوق، غلطت. دابا نوريكم في الفيديو فين وصلت. اما لقيت انا اللي عندي راه كاين غير هنايا غلور، donc البلاصة فين نعست. Donc ها نتوما كما كتشوفوا الطرق، انا هادشي راه قضية ماشي. كاين هاد les flèches بحال هكا اللي كيوريوك الطريق، شو الطريق كي دايرة. شوف هاي الطريق عاوتاني. Donc تقريبا حتى لهاد البلاصة هادي فين جيت. تقريبا حتى لهاد البلاصة هادي فين جيت فوق لهيه فيك تغلط. Donc دابا باقي عاقل على واحد اللعيبة، كنت فاش راجع مع داك الدري داك ال guide، لزمنا واحد الطريق اخرى. شوف تاك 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 تاك. انا البارح زدت من هنايا، زدت بحال هكا من هاد البلاصة وهبطت من تحت. هي راه كاينه طلعه غا من هنايا، دزت من لهيه، هي راه كاينه طلعه غا من هنايا. المهم انا ايكونوميزيت عليكم الطريق، ولكن هادشي الخوت هنايا جي ما حدك jeune، الا جيت انت كبير تمحن. ما شاء الله سوار خوش. واحد القضية تعلمتها دابا الخوت، هو الناس كيبقاو يدوزو من هاد البلايص هادو بحال هكا. انا نعاود نهبط كاع باش نوريكم. انا البارح درت نفس l'erreur que مبتدئ، فهمتي؟ donc باش نتوما ما طيحوش في المشكل. شوف دابا السيد ولدو كان جاي من هنا، كيدوزو من هاد البلاصه، جاي من هنا. اللي تعجبت هو البارح فاش رجعني داك ال guide، كيدوزو ديما غير من الجناب. donc دابا فاش جيت لقيت، شوف راه كي دايرة هنا، شوف من هنايا دايز الماء الجناب، شوف الطريق ساهل، طق كدوز من هنا، كتحيد عليك هادشي كامل اللي هنا. شوف منين خاصك تهبط هنايا ولا خاصك تطلع. شتو؟ أوه. وطريقي يبقى والله يسا طريقي والله. ما شاء الله شي واعر اخوتي، الله يسوي واعر. ها هو الشلال. ما شاء الله. اوبا donc هنا باقي غنمشي واحد البلاصة اخرى. قال لي ال guide الشلال خليتو لهيه، طلع دابا اللي طالعينها. الشلال راه هو لهيه، حنا دابا طالعين هنا. فين طالعين الله اعلم. وين نطلع؟ ياك ماشي من هنا، من هنا. هوب. واو واو. هادي راه ماشي ال randonnée، هادي راه ايوا هادي راه تما. واو واو. donc حنا من جينا راهي من ليه الشلالات كيبانو من هنايا. طلع دابا اللي طلعنا من هنايا بحال هكا حتى لهنايا. عند السيد عنده قهوة هنايا، احسن بلاصة فين تشرب شي حاجة الصراحة، فكرة واعرة. الله حتى بعدا داير احسن بلاصة جايبه مع la fin ديال الجهد. ناضيه تبارك الله. ماشي مع كتجي من هنايا كتطلع هادي كاملة كتحس براسك صافي عييتي، خصك شوية ديال l'énergie. ما شاء الله شواع. حاجة زوينة هنايا هو الليمون كيكون بارد، كيكون ساقينو بالماء، كيكون براد الهبطه. donc دابا جيت القهوة، كاينه هاد الطلعة هادي وحده كتطلعك للشلالات، وهادي غادي تديك لواحد البلاصة، واحد البلاطو فين كتشوف شي حاجة زوينة. donc حنا غادي نشوفوا داكشي الزوين كي داير. انا غا قايلين ليا، donc ثاني يلاه كنكتشف معكم. الكاس الليمون 15 درهم، قرعه ديال الماء 10 دراهم، donc ما عندكش كي دايرة. واو ما شاء الله. الشلالات راهم فين كاينين، نمشيو معايا الحطه نصور فيهم هاد الحجرة هادي. واو ما شاء الله الخوت، شو الجبال هنايا. واحد le calme ما يمكنش، والله ما يمكنش اخوتي. شوف شوف هاد الجبال تمشى هنايا، داكشي بحال شي حلمه، فهمتي؟ خصوصا الناس اللي ما بحالنا حنايا كابرين في الصحراء، هادشي ما كنشوفوش. donc بقات هي تشوفو ديما كتبقى شي حاجة anormale للعقل ديالك. صراحة خوت دابا جيت لهنايا ويقول لي ديك الدري السعيد مول جيت لي مريح فيها، ويقول لي صفر ليا فاش توصل هنا. جيت صفرت ولقيته في سكرا هو خدام. وفين ها هي هاد البلاصة هادي. وفي فيديو شديتو بالتليفون كيشير لي، ما سمعت التصويره ديالي كيشير ليا صراحة واعر. دابا وراني الطريق قال لي منين دوز، هضرت معاه في التليفون قال لي منين دوز حتى لواحد الخيمة بيضاء لهيه ورجع تهبط عاوتاني نشوفها. يمكن نهبط، ها هي الخيمة البيضاء، نشوف راهي كاين واحد العلبة بيضاء هنا. قال لي الدور على اليمين وتبقى هابط. المهم يلا نشوفوا الهبطه كيفاش دايرة. donc ها هي الخيمة البيضاء، شوفوا هنا الهبطه، شوف زعما هادشي. donc ها هي الخيمة البيضاء اللي قال لي جي ليها. انا منين جيت، انا جيت من هنايا. شوف راه كيكونوا طرقان غاديين بحال هكا، راه دايين بان ليا لهيه طرقان غاديين من لهيه. انا دابا غنهبطو من هنا حيت باقي عندنا نهار طويل. اوبا واو اش كيديروا. شوف واحد القضية، انا دابا هبطت من هنا، ها انتم الطرقان غاديين على اليسار. هو ديما قال لي شد اليمين شد اليمين، ها حنا شادين اليمين عرفتش فين نخرجوا. شد اليمين، دابا كتجي كتبقى غادي شد اليمين ديالك وصافي. ها اليمين ديالك ما ندوز من هنا، لا هاي طريقه باينة زعما. بنادم شوف هادي طريقه عاوتاني غادا لهيه، ندوزو من هنا. بحال مسدودة، لا لا غير فليش. خوت الله يسامح رحمه الوالدين باش انك تمشي. دابا كنشوف بزاف ديال الناس كيوصلوا لهذيك الشلالات وكيرجعوا بالزربه، فهمتي؟ يعني كيرجعوا، كترجع من نفس الطريق. دابا الدري هذا مسكين والله الا عطاني واحد le plan واعر، انك كتضرب كتهبط، ضربنا دابا الفوق، كتهبط، شوف الهبطه دابا هبط ساهل، كتهبطها من هاد الدرجات هادو. هي الطلعة كانت صعيبة الصراحه، زعما ماشي يعني قاصحة شويه، ولكن ها نتوما الهبطه كويس. ودابا انا كندوي الصراحة وما عارفش الصراحة واش انا راه غادي في الطريق مزيانه. المهم تنشوفو، mais زعما الا كان هذا واحد ال plan ما يعطيه لك ود المنطقه، فهمتي؟ شو الدروج ساهلين. شي حاجة كتحرك هنا. عيد واش كيدير؟ لاباس؟ هاك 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 قريب. ناضي داكشي، والله الا ناضي. لحظة بغيت نديرها في فيديو باش نتفكرها. ها؟ لا واعرة واعرة. وسعيد يورينا الطريق اللي غادي نضربو البيستا. غادي تشوفها، شتي القمه الفوق؟ نزل لي واحد شوية راه تبان لك واحد اللعيبة دايرة هكا بحال هكا. بانت لي هذيك راه هي الكودرون. راهي الطوموبيل غادا تما، راه هذاك هو ال transport، هذاك هو اللي قلت لك تيدوز تيهز الناس وكيحطهم واحد اللي كيدوز منها، راه هو هذاك. دابا هذيك راه هي دايزه، غتنزل لتحت وغادي يرجع هكا، راه هو جيل الاستفاضه دابا هذاك. هابط دابا. انا يعني غنمشي من هنا وغنطلع نمشي هكا، غدير انت ال sens inverse، غدير الدورة حتى تمشي وغترجع هكا وغدوز من هذاك العلو، غادي تشوفني من تما غادي يبان لك. نصفر لك بحال فهمتيني، من تم وتبقى غادي حتى تخرج. شتي كي غادي راه كيجري، يعني راه كودرون، شتيها هادي هكا وغادي تشدها. هذيك راه قليل اللي تيدوز منها، قليل. الا مشيتي منها غادي دير فيديوهات مزيان حتى النزله فوقيمن. فاش تنزل فوقيمن غتبان لك. شكرا اخي سعيد، والله العظيم تما كاينه. وهذيك الاخرى اللي قلت لك مرة اخرى سخون سخون. donc اخوت دابا سالينا هنايا تقريبا في cascade. صراحة بلاصة زوينة في ريحش كما كيكونوا هما normalement بزاف ديال الناس. انا كانت عندي chambre كاملة ليا، الناس ما كاينينش، mais normalement كيكونوا الناس. prix كان تقريبا واحد 160 درهم بالفطور. وانتم كما كتشوفوا داكشي la vue كي دايرة. الدري اللي هنايا guide وعطاني بزاف ديال les informations زوينين، عطاني كاع دابا واحد الطراج اللي غادي نضربوه بالموتور ان شاء الله. donc تبعوا معنا باقا l'aventure. Donc les amis YouTube حنايا خصك تجيب ماكينة قدك باش تشوف قال هذا. recommandيتي شي واحد يدير هادشي، انا غير ما كنتش معول انا بوحدو.